سلطة الباذنجان بالصوص الأبيض ولا أطيب، حرفيا بتشهي وبتفتح النفس، سريعة سهلة وما بتاخد وقت. يلا تعالوا شوفوا كيف حضرتها. هلأ بالبداية بحتاج لبن زبادي، رح أنزل عليه بطحينة معلقة ونص أنا احتجت، ورح أنزل عليه برشة ملح، ورح أنزل عليه بعصير الليمون وثوم مدقوق، وكله رح أقلبهم مع بعض ليصير عندي القوام متجانس قريب على قوام الكريمة. وهلأ رح أنزل بالصوص بصحن التقديم. هون أنا محضرة الباذنجان المقطع والمقلي، ورح أنزل بالبقدونس فوقه والرمان والبندورة، ورح أضيف ملح وكله أقلبه مع بعض. وهلأ رح أضيفهم فوق الصوص الأبيض اللي عملته وأوزعهم، ورح أزينها بالبندورة والرمان والبقدونس والخبز المقلي، تعطينا نكهة كتير لذيذة. وحبيت أضيف أنا كمان لوز مقلي، إذا ما بتحبوا ما تضيفوا. وسماق رشة خفيفة، وهيك عندي الطبق بصير جاهز. ما بحكي لكم الطعم بشهي. حبايبي لو عجبتكم الوصفة، كنت معكم نسرين السعدي، ما تنسوا الاشتراك بصفحتي، وأهلا وسهلا بالجميع، دمتم بأمان الله.